مرحبا بنات، اخباركم؟ اليوم المقطع الثاني نلعب كوكا بوكا. يلا، ما احب هاي الاغنية. راح اسوي لكم مقاطع مثل ماينكرافت، مثل كوكا بوكا، مثل كل الالعاب. هاي العمارة، هاي العمارة. عبالك يعني إسرائيل. يلا خلينا، يلا أريد البيت، راح أبني البيت، ما أريد. يلا يلا هسه بدأت العمارات ويعني المحلات وهاي. هسه أنا أريد لي بيت. يلا، هي شقد منطقة هاي؟ سيطر على كل عمارات. يلا يلا يلا، شو هذا؟ ها الوردي. يلا أنا أريد اللي بيه. واو، بالبيت بس يعني مو حلو شوي، بس يلا حسوي بيت إلي. وهذا ينام بيه بس واحد، شخص واحد، يعني ما ينام بيه اثنين. شو ما أريد إنه لأن أحس لأنه أريد بيت يعني بعائلة كاملة، وراح أسوي لكم عائلة كاملة. يلا تعالوا، أكو إيه يقولون مكان، أي مكان، أي مكان، قولوا أي مكان. سوي هنا بيت جاهز، ما نشوف. باكج يعني اطلب. ما اريد ما اريد ما اريد شوية، ما اريد ما اريد. ما اريد ان اطلب، ما اريد ان اطلب، ما اريد، اريد ان ارجع البيت. هنا هنا نبني، ما اريد غير مكان الا هذا. راح ابني هذا البيت. انا هذا البيت يعجبني، يعني صغير وما له يعني كبير وصغير وهاي طويل. انا ما احب البيوت الطويلة، بس هيك. يلا يلا، اريد ان اسوي لي بيت. اوه، شوفوا البيت ما شاء الله مسوين بيه. شوفوا الاغاني، ما احب اغاني، ما احب. اريد ان اوخرهن، خليني اوخرهن. لبس القمامة ذب بعد هذني، بعد شنو ذبن. هاي السماعة، لا ذبن هاي السماعة. تبون تقولون هاي هيك تجيبونها لو لا؟ هسه أنا أريد أن أسوي له غرفة النوم. اختاروا وياي شنو غرفة النوم. الغرفة الغرفة الغرفة، أتوقع أختار هاي غرفة النوم هاي. يلا تعالوا خلينا نسوي غرفة النوم. ياي، يلا نجيب سرورة، سرير هنا، الأب والأم ينامون بيه. لا ما أريد، أكو أبو الحين. هذا طابقات بس، يعني مجرد أب وأم، يعني ماكو أطفال. بس كنتور. لا لا ما أريد ما أريد، أريد لي سرير يعني بيه خير. ما عندكم؟ لا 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 لا، لا أريد هذا السرير. هذا ابو طابقين، انا احب السرير ابو طابقين، بس ما اريد اختار لان هذا لون ما احبه. يلا خلينا نختار عادي. راح احط نهاية حتى نسوي، حطينا هنا، ما يكفي، حطينا اثنين. okay، هيك. وبعد كنتور، خزانة مال ملابس، محل الملابس. لا لا، نحط الملابس هاي هنا. لا لا لا، أريد اثنين. يصير هيجي. وهسه شنو هذا بالله؟ لا، هذا ما يحتاج. أريد هذا فرشات، أيضا أم القلب هنا. هاي اثنين منها، وهنا سجادة صغيرة، وهنا على شكل لون أبيض كبيرة حلوة. هسه شو نحط؟ شو نحط يا ربي؟ ها، نحط فراشات، يا فراشات، نحط صور، نعلق، نعلق صور بالحايط أقصد. هسه كملنا فرش الفرشات وهاي الغرفة. هسه تعالوا خلينا نسوي هذا المطبخ. مطبخ، أنا أحب أن أزين البيت، يعني أنا أسوي. لا لا، هيك. وهسه أحط طاولة طعام. لا لا، هذين الفرشات ما أريدهم، سجادات. طاولة الطعام، أختار هاي من هذا النوع، من هذا النوع هذا. أنا أحب هاي النوع، وحتى طاولة تكبر. هذا هنا، الكرسي الثاني هنا. بس هسه ان هذا نجيب الخواشيق والشوكات، مدري شنو هاي السوالف. هسه نجيب هاي طاوة وجدور، نحطهم هنا. لا لا، بعدني ما عندي، خليني اطلع هاي، تحط بيها الماء. هاي خاشوقي، نحطها هنا. خاشوقتين ريد كاش، خاشوقتين، خاشوقتين، شوكتين هني، شوكتين وسكينة، سكينة واحدة، وهاي اللي يقلون بيها. لا، هاي. هسه راح اجيب الصحون، احط صحن فوق صحن فوق صحن فوق صحن، ونسينا هواي. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. لما نسينا 8. يلا هسه خلينا نوخر هاي، نحط الماي بعد والتاوة. بس الدم خلصنا هذا. هسه الخواشيق والشوكات هنا. نشغل اللوبات أحسن، خل نسويها ليل. أحب أن تصير ليل وأنا جاي أعدل البيت. لا لا، يعني يطلع لي جميل. هسه شنو؟ الطاولة خلصتها. هذا هسه نحط مزهريات، يعني هيجي. لا لا، نحط مقعد. ما يكفي المكان. شنو رأيك نحط مطبخ هنا؟ مطبخ هاي الشوكات، مدري الخاشوكات. وخر هاي. انا فوق الثلاجة، لو كل شي ما يصير فوق الثلاجة. صينية الفرن لا، اسوي صبح احسن. طفي القلابات. ما يطفى يعني هذا اللي يسوي. بس خليني ادير هذني هنا. المواعين احطهم بس فقط هنا هنا بس. ما يصير احطن هنا هنا. لا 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 لا. هيك هسه نريد نعدل هاي. هسه اريد حمام، اريد احط الحمام هنا. نحط هذا الحمام، هذا الدوش، هذا القلوب. لا، هذا القلوب ما يعجبني. نرجع هنا السجادة. هاي هنا المغسلة. لا لا ما اكو نوع ثاني. هذا تواليت و هذا شو اسمه هذا هنا تواليت احطه، وهنا أنا راح احط المغسلة واحط وردة هنا. وين الاوراد؟ الورد الورد الورد، اكو ورد هنا، اكو ورد ورد. هاي هذا راح احط له وحدة هنا. هيجي مزهرية هنا ومزهرية هنا، يعني كبار. أنا ما أحب الصغار. أحطن هسه راح أحطن هنا اسمه هاي السجادة مدري شنو اللي فيها مقعدة. هسه أحطن هاي هنا اثنين منهن. لا شو جبت؟ أريد بس واحدة. هسه أجيب طاولة. هاي الطاولة وهيك خلاص الفيديو صار 13 دقيقة. باكر نكمل لكم التكملة و bye.